بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رحمة العالمين. انذار للمفرطين في صلاة الفجر في المسجد في جماعة بدون عذر. أنت على خطر عظيم يوم القيامة. أنت منافق وتجازف بعملك كل يوم القيامة. أنا بحذر كل واحد بيسمعني دلوقتي يستخف بصلاة الفجر أو صلاة الجماعة أو صلاة الفجر في المسجد، لا يصلي الفجر في جماعة، ما عندوش عذر، دأب على ترك صلاة الفجر في المسجد. دي علامة نفاق شديد وعلامة أكيدة للنفاق. ده أنت بتجازف بعملك كله. هقول لكم دلوقتي الدليل، أدلة كثيرة جدا من السنة، وباب التوبة ما يزال مفتوح عشان كل واحد يسمعني دلوقتي يتقي الله وينزل يصلي الفجر في المسجد. الدليل الأول، أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسدت فسد العمل كله. معاك صلاة قوية مقبولة، عملك قوي مقبول. الصلاة لم تقبل والعياذ بالله، ضاع العمل. طب ازاي بقى العمل ممكن يضيع؟ اقول لحضراتكم الدليل الاول، والحديث في صحيح البخاري: ادخلوا الصلاة على المنافقين العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما ولو حبوا. ده كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. ولقد هممت ان امر بالصلاة فتقام، ثم امر رجلا يصلي بالناس، ثم امر بحطب فيحطب، ثم انطلق مع رجال معهم حزم من نار فاخالف الى اقوام لا يشهدون الصلاة فاحرق عليهم بيوتهم. تعالوا بقى نحل الحديث ده. الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول اثقلوا الصلاة على منافقين، ده في الجامع، العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما، يعني المنافق ده لو يعرف لاتوهما ولو حبوا، يعني مش قادر يمشي يحبي كالطفل الرضيع، يلحس الارض حتى يصل الى المسجد. بعدين بيقول ايه عليه الصلاه والسلام؟ يبقى علامه النفاق ايه؟ لو انت تقيل مستثقل ان انت تروح الجامع تصلي الفجر في الجامع، يبقى ده منافق. ليه؟ اولا انت تعصي ربنا، بينادي عليك وما بتروحش. لو واحد في الدنيا قال لك تعالى عشان هتعمل لي عمل معين مدته ربع ساعه، وقت صلاه الفجر بالظبط في الجامع والناس بتصلي الفجر، بس انت مش هتصلي الفجر، انت هتعمل لي العمل ده وهدي لك 100,000 جنيه، هتروح ولا مش هتروح؟ هتروح. ولو واحد قال لي مش هروح، ساقول له انت كاذب. ده انت مش بس، ده انت مش هتنام طول الليل، ده انت هتبات على باب الجامع. لكن ربنا لما بينادي عليك ما بتروحش، يبقى انت توقر هذا الشخص، ما بتوقرش رب العالمين سبحانه وتعالى. مش لو واحد قال لك تعالى هديك 100,000 جنيه هتروح؟ طب ربنا بيقول لك تعالى والحي على الصلاه، ما بتروحش. يبقى انت تفضل حطام الدنيا على الثواب العظيم اللي انت مستنيك. وهقول لكم دلوقتي ثواب الفجر، صلاه الفجر بيساوي قد ايه. وبتفضل بتوقر شخص وما بتوقرش ربنا. طب ده نفاق ولا مش نفاق؟ ده شرك ولا مش شرك؟ رياء وشرك. لما انسان يفضل واحد من المخلوقين على ربنا، ويفضل حطام الدنيا على حطام، ربنا بيناديك وما بتروحش. لكن لو واحد قال لك تعالى هديك 100,000 جنيه هتروح. طيب، اثقلوا الصلاه على المنافقين العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما ولو حبوا. ده مش كده وبس، ولقد هممت ان امر بالصلاه فتقام، ثم امر رجلا يصلي بالناس، وبعدين ثم امر بحطب فيحطب، ثم انطلق مع رجال معهم حزم من نار فاخالف الى اقوام لا يشهدون الصلاه فاحرق عليهم بيوتهم. الرسول صلى الله عليه وسلم عايز يروح بيتك ويحرقه. طب ايه اللي منع الرسول صلى الله عليه وسلم من فعل ذلك؟ قال لولا ما في البيوت من النساء والذراري لخالفت الى اقوام فحرقت عليهم بيوتهم. يعني لولا الاطفال والنساء الذين ليس لهم ذنب لذهبت الى هؤلاء الناس وحرقت البيوت فوق دماغهم. طب بالله عليك، واحد الرسول صلى الله عليه وسلم سماه منافق، واحد الرسول صلى الله عليه وسلم هم من يسيب صلاه الجماعه بسببه، واحد ده مشكله وبس، ده عايز يروح بيته، يبقى ربنا هيبارك له في عمله يوم القيامه؟ جاوبوني انتوا. مش ممكن. يبقى ده الدليل الاول. الدليل الثاني: لمن سمع نداء، وصحيح في صحيح ابي داود، فلم يمنعه من ان ياتي عذر فلا صلاه له. فلا صلاه له. يعني ايه فلا صلاه له؟ يعني ما صلاش خالص، كانه ما صلاش. الدليل الثالث، حديث، خلي بالكم الحديث ده صحيح ما فيش فيه حديث. الدليل الثالث في مسند الامام احمد: من سمع النداء، لا الحديث ده في برضه مسند ابو داود، فمن سمع النداء فلم يلبه من غير عذر لم تقبل منه الصلاة التي صلاها. قال رسول الله: ما العذر؟ قال خوف أو مرض. خلي بالكم، لم تقبل، كلام واضح، لم تقبل منه الصلاة التي صلاها. قال خوف أو مرض. عشان كده ابن القيم وابن تيمية والإمام داود الظاهري والإمام الأوزاعي والإمام أحمد بن حنبل في أحد أقواله قالوا اللي يسمع النداء ما يروحش من غير عذر، و99% ما بيصلوش الفجر في الجامعة ما عندهمش عذر، صلاته باطلة
ولازم يعيد الصلاه تاني، خلي بالكم صلاته باطله ولازم يعيد الصلاه تاني. وهحط لكم الكلام ده تحت الفيديو. يبقى قالوا يا رسول الله ما العذر؟ قال خوف او مرض. ومش اي خوف، مش اي مرض، لازم يكون خوف شديد. شوف الرسول، شوف الصحابه بيقولوا ايه: كان يؤتى بالرجل منا يحمل بين رجلين يتهادى تخط رجلاه في الارض حتى يقوم في الصف، مشلول يحمل حملا يجر على الارض، هو مشلول. الناس بتخاف من ربنا. لذلك ابن عبد الله بن الزبير كان في سكرات الموت، في سكرات الموت، وسمع الاذان قال لهم شيلوني ودوني الجامع. قالوا ازاي نودي شيل كنت في الحاله دي؟ انت عندك عذر قهري، عذر شديد. قال لهم ما اقدرش اسمع الاذان وما اروحش. شالوه حطوه صلى ركعه مع الامام ومات في الصف وهو بيصلي. خلي بالكم. يبقى عذر قهر، قاطع طريق، كلب عقور، غير كده ما ينفعش، لا تقبل الصلاه. الدليل اللي بعد كده عبد الله بن ام مكتوم، رجل اعمى، كان رجل اعمى ذهب الى الرسول صلى الله عليه وسلم قال: رسول الله، والحديث في صحيح مسلم وفي مسند الامام احمد صحيح، قال: رسول الله انا ضرير شاسع الدار عمي بصري ومع غلام لا يلائمني، او تجد لي رخصه فاصلي في بيتي؟ قال له: تسمع نداء؟ قال: نعم. قال: لا اجد لك رخصه. تعالوا بقى نحلل الحديث. انا ضرير اعمى شاسع الدار، يعني بيتي بعيد جدا، كان بيته على بعد 5 كيلومترات، كان بيمشي كل يوم 5 كيلو من بيته للمسجد النبوي، يمشي 5 كيلو الساعه 3 الصبح او الساعه 4 الصبح في طرق المدينه الوعره من 1400 سنه في البرد القارس، وهو اعمى، معاه غلام لا يلائمني، معاه غلام مش مريحه. والرسول قال له: لا مالكش رخصه، لازم تروح، مش بتسمع نداء؟ مش ربنا بينادي عليك؟ لازم تروح. خلي بالكم. يبقى عبد الله بن ام مكتوم الاعمى اللي بيمشي 5 كيلو عارفين طرق المدينه من 1400 سنه كانت عامله ازاي؟ عارفين الطين عامل ازاي؟ ارض وعره، مطبات وطين. عارفين البرد الشديد في الشتاء بيعمل ازاي؟ لما واحد اعمى يمشي 5 كيلو وانت مبصر وجنب البيت 20 30 خطوه مش عايز تنزل، يبقى ربنا هيبارك لك في عملك. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: الصلاه غير مقبوله. كيف تقابل رب العالمين سبحانه وتعالى؟ مش ممكن انسان يكون عنده دم ويسمع الدليل ده وما ينزلش يصلي الجامعه بس في الفجر في الجامع. ولو سمع وما نفذش يبقى انسان بقى متكبر، انسان متخاذل، انسان يستحق ما يستحق. ازاي عبد الله بن ام مكتوم يمشي 5 كيلو والرسول يقول له لا؟ الرسول صلى الله عليه وسلم ارحم خلق الله، ما عذروش. قال له: لا قال له: مش بتسمع النداء؟ قال له: بسمعه. بس تمشي، لازم تنزل تمشي 5 كيلو وانت اعمى، وانت مش عايز تمشي 20 خطوه وانت مبصر. بعدين مستني ايه يوم القيامه؟ والعمل مبني على الصلاه، خلي بالكم. اذا صلحت صلح العمل كله، واذا فسدت فسد العمل كله. طب صلاه غير مقبوله والعمل مبني على الصلاه، يبقى العمل هيبقى عامل ازاي؟ جاوبوني، احنا بنتكلم بالادله. طب دليل تاني، عبد الله بن مسعود يقول ايه؟ كنا نعد المتخلف عن صلاتين من صلاه الجماعه منافقا معلوم النفاق. مش منافق بس، الصحابه كان رجل منا اذا تخلف عن صلاتين من صلاه الجماعه اسانا به الظن. يعني ايه اسانا به الظن؟ اعتبرناه منافق، ما يجوش بقى يدوروا عذر من غير عذر، يكتبوه مع المنافقين، ولما يموت ما يصلوش عليه، يشكوا فيه، خلاص مش بيسمع النداء ما بيروحش. لان هذا كان دأب المنافقين امر الرسول صلى الله عليه وسلم امن المدينه. يبقى انت بتتشبه بالمنافقين اللي كانوا عايشين امر الرسول صلى الله عليه وسلم وبيستخفوا بالجماعه. ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس لا يذكرون الله الا قليلا مذبذبين بين ذلك لا الى هؤلاء ولا الى هؤلاء ويضل الله فلن تجد له سبيلا. هتضيع نفسك، هتضيع عملك. الصلاه لا تقبل، العمل مبني على الصلاه، يبقى عمل كله مبني على الصلاه، مشكوك فيها. ف مسألة في منتهى الخطورة، مسألة خطيرة جدا. انتوا عارفين صلاة الفجر في الجامع صعبة ايه؟ انتوا عارفين ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من قام ب10 آيات في ليلة لم يكتب عند الله من الغافلين، ومن قام ب100 آية كتب من القانتين، ومن قام ب1000 آية كتب من المقنطرين. اللي بيصلي ب1000 آية يكتب من المقنطرين. عبد الله معاذ بن جبل سأل الرسول صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله ما القنطار؟ قال: القنطار 1200 أقية خير من طلعت عليه الشمس. 1200 أقية خير من طلعت عليه الشمس، يعني ربنا يحط لك مساحة الكرة الأرضية كلها في ميزانك 1200 مرة في يزودها لك في الجنة. مساحة الكرة الأرضية نص مليار كيلومتر مربع و66 مليون، نص مليار. يعني صلاة فجر واحدة أفضل من إيه؟ ما شاء الله.
صلاه الفجر في الجامع افضل من ان انت تفضل واقف على رجليك طول الليل. الانسان لو واقف على رجليه طول الليل مش هيقرا 1000 ايه، ياخد قنطار واحد، ده ممكن يقرا 3000 ايه. سيدنا عثمان بن عفان كان بيقرا القران كله في ركعه. لا حول ولا قوه الا بالله. سيدنا عمر الخطاب كان يقول: لان اصلي الصبح في جماعه حب لا من اقيم ليله كامله. ليله كامله تقدر تقرا فيها نص القران او تلت القران على الاقل. يعني معناها هتاخد ثواب الكره الارضيه كلها 2000 3000 مره. يعني اضرب في ميزانك، او مش في ميزانك، اضرب في مساحه الجنه. مساحتك في الجنه هتزيد، اضرب بقى مش 1200 مره، اضرب في 2000 كمان. اذا كانت مساحه الكره الارضيه 500 نص مليار كيلومتر مربع، اضرب الكلام ده في 2000. يعني 500 مليار او 1000 مليار كيلومتر مربع تزيد في مساحتك في الجنه. ده في يوم، ده في يوم واحد بس، بلا مبالغه. لان صلاه الفجر في الجامع افضل من انت تقف على رجليك طول الليل ما تنامش تقرا، مش افضل من انت تصلي ب 100 ايه. 100 ايه اللي هي الواحد بيصليها في 5 دقائق بيتكتب له قيام ليله. لكن 1000 ايه بتاخد قنطار، يعني بتاخد قد الكره الارضيه 1200 مره. خساره فادحه جدا جدا جدا. هي دي صلاه الفجر في الجامع. اللي بعد كده الخساره بعد كده تخسر النور العظيم اللي هتعدي بيه على الصراط كالبرق. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: بشر المشائين في الظلم بالنور التام او النور العظيم يوم القيامه. والحديث ده حديث حسن. يبقى هيبقى معاك دور ضعيف، هتمشي على الصراط تترنح وتقع. والناس على الصراط على اساس اصناف: ناج مرسل او مار مخدوش او هاون في نار جهنم. اللي بيصلي فجر في الجامع كل يوم هيبقى معاه نور عظيم هيعدي كالبرق او كلمح البصر. يبقى جواز المرور على الصراط اللي هو ادق من الشعر او حد من السيف، وهتمشي عليه وهو تحت منك جهنم، وعشان يبقى معاك نور عظيم تقدر تعدي على الصراط بسرعه، صلاه الفجر في الجامع هي دي بتديك النور العظيم. لو ما صليتش الفجر في الجامع هتضيع منك النور العظيم، هيبقى معاك نور ضعيف، هتمشي تترنح وتخمش وتلسع في الوجه وفي الكتفين وانت ماشي على الصراط، وبعدين تقع في جهنم. او تصل الى الجنه، ممكن تصل الى الجنه بس تصل متاخرا وتكون في الدرجات الادنى في الجنه بعد ان تحرق في الوجه والكتفين، بس مجازفه شديده جدا. لان الصراط ده اصعب موقف يوم القيامه. ازاي هتمشي على الصراط يوم القيامه وهو ادق من الشعر او حد بالسيف تحت منك؟ حوالين الصراط في كلاليب يتطاير منها شرر كالقصر كانه جمالات صفر. هتمشي ازاي؟ بتخمش الناس وتسمعهم بالطياره من فوق المسجد، فوق الصراط. محنه ما بعدها محنه، هتندم على كل صلاه فجر وانت على الصراط يوم القيامه. هكتب لكم الكلام ده تحت فيديو السخون شؤون الشهاده علمي في طلب العظيم العلم علما في الاجر ما عمل بيهم القيامه لا ينقذكم من وشم تشتف الى الجرس والشرف في قناه السلام الجديد وساعدونا على الشخص. قول قولي هذا واستغفر الله.